السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ قبل ما نبدأ حلقتنا الأولى من مسلسلنا الجديد إقامة جبرية، أحب أقول لكم إن المسلسل ده كله إثارة وتشويق وهياخدنا من حتة لحتة تانية خالص. فأول حاجة حطوا اللايك الجميل بتاعكم وتعالوا نبدأ حلقتنا الأولى مع بعض، واللي بتبدأ بدكتورة سلمى، دكتورة صيدلانية وكانت داخلة المشرحة عشان تشوف جوزها، واللي من شكلها كده بنعرف إن هو مات أو اتقتل بطريقة صعبة قوي، وطلبت من الموظف إن هو يسيبها معاه لوحدهم. فقال لها طيب انا مقدر الحاله اللي انت فيها. فعلا خرج من المشرحه وهي بدات تبص على جثه جوزها وتقول له ليه يا سيف؟ ليه سبتني لوحدي؟ انت مش وعدتني ان انت مش هتسيبني ابدا؟ وكانت عماله تعيط ومنهاره. ولكن في اللحظه دي كان في صوت دوشه جامده ورا المشرحه، وفجاه بنلاقي ان ام سيف بتدخل عليها وبتزعق وبتصرخ وبتقول لها انت اللي قتلتي ابني، انا متاكده ان انت اللي قتلتيه، منك لله، انا مش هسيبك، انا هوديكي في 60 داهية. وكانت منفعلة جدا. وفي الوقت ده دخل المحامي وقال لها يلا يا سلمى عشان عندك دلوقتي تحقيق. فعلا راحت وبدأ وكيل النيابة يحقق معاها وقال لها ايه رأيك في التهمة الموجهة ليكي ان انت اللي قتلتي المجني عليه؟ وهي بدأت تقول له اقتله ازاي؟ ده انا كنت بحبه جدا. فقال لها طيب وهو من امتى بدأ ياخد مخدرات؟ فقالت له لا، هو ما بياخدش مخدرات ابدا، ده مؤخرا لما بدأ ان هو يشرب سجاير عادية يعني. فلكن طبعا بدأ المعمل الجنائي يكذبها ان هو كان عنده نسبة مخدرات كبيرة جدا في جسمه لما مات. فقالت له انا ما اعرفش حاجة زي كده. فبدأ يقول لها هو ايه طبيعة العلاقة بينك وبينه كزوجين يعني؟ فاتحرجت ان هي تتكلم وبصت المحامي بتاعها، لكن هو قال لها احنا لازم تجاوبي على اي اسئلة تتقالك. فبدأت تقول له ان هي العلاقة بينهم ما كانتش احسن حاجة في الفترة الاخيرة، وان هي طلبت منه الطلاق لان هما كانوا راحوا فندق يقعدوا فيه يومين مع بعض كده، وهو كان بيغير عليها جدا وبيشك فيها وكان عصبي. فهي طلبت الطلاق وقالت له ان هي مش هتقدر تستحمل اكتر من كده، لكن هو قعد يترجاها انها تديله فرصة تانية وهي رفضت. ففي الوقت ده دخل الأوضة وبدأ ان هو يشرب ويسكر كتير. بعد كده دخل البلكونة ورمى نفسه، وهي داخلة شافته فدخلت البلكونة وشافت المنظر وانهارت. بعد كده قعدت قدام وكيل النيابة وكانت منهارة جدا، وقالت له في اي اسئلة تانية؟ فالمحامي قال له نقدر نمشي كده. فوكيل النيابة ملقاش حاجة قدامه غير ان هو يأيد القضية ضد مجهول، وان هي انتحار مش اكتر بسبب نسبة مخدرات دخلت جسمه كبيرة جدا، كانت سبب في عدم توازنه ان هو وقع من البلكونة. وبنشوف بعد كده بعد 3 شهور بنشوف شخصيات جديدة واحداث جديدة في المسلسل، زي موسى بطل في السباحة وكان عنده بطولة وفعلا فاز فيها. وفي الوقت ده كانت الدكتورة عايدة اللي هي والدته كانت بتشجعه، وكان معاها واحدة صاحبتها وكنزي بنتها، واللي واضح ان هي عينيها كده من موسى، لكن هو مديها الطناش. وفعلا مامته قالت له يلا احنا هنحتفل كلنا، كنزي عزمانة. فقال لها لا مش هينفع، انا تعبان جدا وهموت وانام. فطبعا البنت اتكسفت وهي قالت له مش هينفع لازم تيجي معانا، لكن هو وشوشها ولا بقول لك ايه اللي في دماغك ده انسيه خالص مش هيحصل. وخد بعضه ومشي. فهي قالت لها اصل هو تعبان ومحتاج يروح، يلا احنا نمشي بينا. بنروح لدينا واللي تعتبر اقرب صاحبه لسلمى، وبنعرف ان مامتها كفيفه وهي بتعمل الحاجه عورت نفسها. فقالت لها يا ماما ايه اللي خليكي بس تعملي، ما خالته زمانها جايه. وبعدين شافت لها الجرح. في الوقت ده خالتها جت وقالت لها بقول لك يا خالته انا هسيبك بقى مع ماما وهمشي عشان اروح لسلمى. فعلا راحت لسلمى، واول ما دخلت عليها لقيتها قاعده بتعيط وقاعده في الضلمه. قالت لها ايه بنتي اللي انت عاملاه في نفسك ده؟ انت بقالك 3 شهور على كده، انت هتموتي نفسك. ودخلت ساعتها ام عيد الشغاله اللي عندها وقالت لها والله انا بقول لها نفس الكلام. فقالت لها يلا قومي بقى. قالت لهم ممكن تسيبوني اقعد على راحتي؟ فقالوا لها لا مش هنسيبك. ودينا قالت لها بقول لك ايه، يلا علشان احنا هنروح في عيد ميلاد هايدي النهارده. قالت لها انت اتجننتي؟ عيد ميلاد ايه ده اللي انا اروحه؟ فقعدت تزن عليها هي وام عيد لغايه ما فعلا قوموها وفعلا قامت لبست. وقتها كانت الدكتورة عايدة راجعة الفيلا بتاعتها ولقيت حد بينادي عليها، وأول ما بصيت وشافته كأن ركبها عفريت، وقالت له ايه ده انت ايه اللي جابك هنا؟ فقال لها بقول لك ايه انا بتصل بيكي وانت ما بترديش. فقالت له طب امشي من هنا بسرعة قبل ما موسى يشوفك. قال لها ما انا على فكرة شفته واتكلمت معاه، بس ما تخافيش انا لسه عند وعدي وما قلتلوش اي حاجة. قالت له طب امشي وخلاص احنا هنتقابل بكرة. وهي كانت خايفة جدا، وهو قال لها طب انا هستناكي بكرة بس على الله ما تجيش.
بعدها دخلت الفيلا وقعدت تتكلم مع موسى في اي حاجه كده، اي كلام وخلاص عشان تتاكد منه. ولما عرفت ان هو بيتعامل طبيعي ومفيش اي حاجه، اتاكدت ان هو فعلا ما قالوش حاجه. فقالت له طيب خلاص اطلب لنا سوشي كده قبل ما اغير هدومي وننزل ناكل مع بعض. في الوقت ده بنشوف سلمى ودينا راحوا الحفله وفعلا سلموا على هايدي وكانوا قاعدين. وسلمى قالت لها انا غلطانه ان انا جيت، يا ريتني ما سمعت كلامك، انا هقوم امشي. قالت لها يا ستي خلينا قاعدين شويه، هو احنا لسه لحقنا نقعد؟ في الوقت ده دخل صاحب هايدي وبدأ يعرض عليها الجواز بطريقة رومانسية جدا. ووقت ما سلمى شافتهم افتكرت سيف لما تعرض عليها الجواز بنفس الطريقة، وخدت بعضها وقامت بسرعة دخلت الحمام. وساعتها دينا سلمت على هايدي وباركت لها ودخلت ورا سلمى. وسلمى كانت في الوقت ده منهارة وعمالة تعيط، ودينا أول ما شافتها خدتها في حضنها وحاولت تهديها وراحت باتت معاها علشان ما تسيبهاش لوحدها. وتاني يوم قالت لها ايه انتي صحيتي على صوتي؟ فقالت لها لا انا اصلا ما نمتش. فقالت لها طيب انا عامه كده كده قاعده معاكي النهارده. قالت لها لا روحي عشان ما تسيبيش ماما لوحدها. قالت لها لا ما تخافيش انا مش هسيبك ابدا. فقالت لها بقول لك ايه انا عايزه اقعد لوحدي، انا مش مستحمله حد وما تزعليش مني. قالت لها لا والله انا فاهمه، بس انت مش هينفع ان انت تفضلي عامله في نفسك كده طول الوقت، لازم تخرجي من الحاله اللي انت فيها دي. فقالت لها سيبيني على راحتي ومعلش امشي، انا عايزه اكون لوحدي، انا محدش حاسس بيا ولا بالنار اللي جوايا. فقالت لها طبعا متى انا هسيبك لوحدك. وفعلا قامت ومشيت. وبنروح لدكتوره عايده وهي راحت تقابل عايز وبتقعد تتكلم معاه وبتقول له انت عايز ايه؟ قال لها طب اقعدي بس عشان نعرف نتكلم. فقعدت وقالت له اسمع اللي حصل ده ما يتكررش تاني، انت عارف ان اكتر حاجه بتضايقني اني انا اشوفك. فقال لها على فكره انا اتفقت معاكي لكن هو لازم يعرف ان هو ابني. قالت له الموضوع ده مش سهل ابدا. قال لها خلاص لو صعب انا عليكي ممكن يبقى عليا سهل واقول له انا. قالت له اياك تعمل حاجه زي كده. عايز تقول له ايه؟ تقول له ان انت تاجر مخدرات وتاخده تشغله معاك في المخدرات؟ قال لها على فكره الموضوع ده انتهى من زمان، وانا دلوقتي بقيت تاجر عربيات وفتحت. قبل ما يكمل قالت له فتحت ولا قفلت ده مش موضوعي، ابعد عني وعن ابني نهائي وده احسن لك، انا ما بهددش وخلاص، لو قربت مننا تاني انا هوديك في 60 داهيه. وسابته وقامت. وساعتها قال انت زي ما انت عايده ما اتغيرتيش ابدا. وقتها موسى كان عنده تمرين وبعد ما خلصوا اتصل على والدته وقال لها انه هيعدي عليها عشان يروحوا مع بعض. وهي قالت له تمام مفيش مشكله انا خلاص خلصت اخر سيشن. لكن في الوقت ده دخلت السكرتيره وقالت لها في سيشن تاني بره. قالت لها ازاي انت مش قلتي لي ان ده اخر واحد؟ قالت لها اصل هي جت بعد كده وانا بعت لك على الواتساب. قالت لها طب وهو انت بعشرتك معايا عارفه ان انا عمري بفتح الواتس وانا عندي سيشن ابدا؟ فقالت لها طب خلاص مفيش مشكله انا هتصل هطلع اعتذر لها. فقالت لها لا طبعا ازاي تعتذري لها، ما ينفعش، خلاص دخليها. وقالت لابنها اللي حصل. فقال لها خلاص مفيش مشكله انا هستناكي لما تخلصي ونروح سوا. قفلت معاه وبدات تستقبل السيشن الجديد واللي بتطلع سلمى. وقررت ان هي تروح لدكتوره نفسيه علشان ما فيش حد حاسس بيها. ودكتوره عايده بتستقبلها وتقول لها طيب اتفضلي هناك احنا هنبدا السيشن هناك. فعلا راحت قعدت وبدات تقول لها انت دكتوره صيدلانيه، ده انت زميله بقى. لكن سلمى كانت مرتبكه جدا في كل كلامها فبدات تحاول تطمنها وتهديها. وبعد كده قالت لها انا بصراحه مش عارفه ابدا منين ولا اقول ايه. فدكتوره عايده قالت لها قولي لي اول حاجه انت ايه سبب او ايه اللي خلاكي تقرري ان انت تيجي لدكتور نفسي؟ فبدات تقول لها اني انا في حاجات ببقى قلقانه منها واي حاجه بقلق منها فعلا بتحصل. فقالت لها طب انت ايه اكتر حاجه بتخوفك؟ قالت لها الخوف، انا بخاف ان حد يسيبني وبخاف من الوحده وبخاف اني اكون لوحدي. فقالت لها هو انت عايشه لوحدك ولا مع اهلك؟ قالت لها انا ماما وبابا ماتوا من زمان من وانا صغيره. وفجاه اتوترت وقامت علشان تمشي وقالت لها انا مش عايزه اكمل الجلسه. فقالت لها براحتك انا مش هجبرك ان انت تكمليها، لو مش عايزه تكملي براحتك، لكن لو عايزه تقعدي وتتكلمي يمكن اقدر اساعدك برضو براحتك. ففعلا قعدت وبدات تتكلم معاها تاني. فساعتها دكتوره عايده قالت لها هو انت متجوزه او في حد في حياتك؟ قالت لها ايوه انا كنت متجوزه وجوزي انتحر ومن بعدها رجعت عايشه لوحدي تاني ورجعت في وحده تاني. بدات تقول لها انا حاسه بالشعور اللي انت حاسه بيه وعارفه اللي انت فيه دلوقتي، لكن ده مش اخر المطاف. فبدات تبص لها وهي عماله
تتكلم بصوت غريبة، فقالت لها انتي بصالي ليه كده؟ قالت لها عشان انتي هتقولي نفس الكلام اللي الكل بيقوله، يلا كملي نفس الكلام اللي بيتقال، مفيش حد عارف اي حاجة عن الحقيقة. قالت لها طيب خلاص، لو انتي ما بتقوليش الحقيقة قولي لي الحقيقة وتأكدي اني انا هنا مش عشان احكم عليكي او اقول اي حاجة، انا هنا علشان خاطر بس اساعدك مش اكتر من كده، ومفيش اي حاجة متسجلة. وبدأت تحط النوتة اللي معاها على جنب وتقول لها اتكلمي وقولي الحقيقة علشان اقدر اساعدك لو انت فعلا عايزة. فبالفعل قالت لها انا فعلا ما بقولش الحقيقة. قالت لها طيب ايه اللي مش حقيقي في كلامك ما بتقولهوش؟ قالت لها انا قلت لك ان جوزي انتحر ودي مش حقيقة، هو ما انتحرش ولا حاجة، انا اللي قتلته. ساعتها دكتورة عايدة بصت لها جامد والدم نشف في عروقها وما بقتش عارفة هي بتقول ايه. وخلصت حلقتنا على كده. لو حابين تشوفوا باقي الحلقات يا ريت تشتركوا في القناة وما تبخلوش عليا باللايك الجميل على الحلقة دي، واشوفكم على خير في الحلقات الجديدة، والسلام عليكم.